نتعاون مع الناس. اش درت انا؟ فقط عريت الصورة باش كانوا مخبين الناس، لان هاد التجارة ديال السمك شوية كي تنقولوا حنا ما مفهوماش، غريبة الاطوار، صعيب باش تدخل ليها، صعيب باش تمشي ليها. فانا دخلت ليها، فانا بينت شحال من حاجة كانت ما عارفينهاش الناس. الحمد لله عندنا جوج بحور، خصنا تا خير في بلادنا، الخير موجود، ولكن بعض التجار الله يهديهم ولاو يقنعوا مع الناس. عبد الاله راه شوف 5 دراهم، الاول واحد تيبيع السرجي ب5 دراهم والله. ما خلاوش. لو كانت في مدينة فيها البحر تنبيعو ب2 دراهم. دابا حاليا في مدينة ما فيهاش البحر وال transport وغلاء الاسعار تنبيعو ب5 دراهم، 5 دراهم. في الفترة اللي تيبيعوه فيها هما ب 30 درهم، خرجت انا بعتو ب5 دراهم. واليوم والبارح دار واحد الشخص تيبين واحد الفيديو تيقول لهم السرجين كوانو، فهمت؟ انا كوانو الغد ليه تيبان خوه حتى هو تيقول السرجين congelé. دابا اين هو اللي فيهم تيهضر صحيح؟ واش الكوانو ولا ال congelé؟ انا خايف غدا باهم يخرجوا يقولوا هذا السرجين عنده السوابق وهذا السرجين تيتسالوا الناس الفلوس. كذاب. جيب موس وذبحوك. انا تنقلب على المنافسة الشريفه. من منكم قد على المنافسة الشريفه؟ غير يهز يجي وانا معاه. يكون ياك هذوك كاع في اكادير، في اكادير وكانوا تيقول انا وانا وانا، ولكن الله فاش سخر شي واحد المسكين راه طحنتهم في المنافسة الشريفه. بينت لهم تجار اللي طالعين الشباب انهم لا يخافون ولا يهابون، وبنا المنافسة الشريفه. السلام عليكم. عبد الله مول الحوت راه عزيز على الناس، وتنجتهد وتندور. انا شوف شحال من ميناء انا، هيا كازابلانكا، انا اسفي، انا الصويره.